مرحبا مجددا مشاهدينا الكرام. في فقرتنا الطبية لهذا اليوم نتحدث عن الشخير، ولكن مش عند الكبار، عند الأطفال. فربما نظن أنه أمر طبيعي ولا مجرد صوت مزعج فقط أثناء النوم، لكن في أحيان كثيرة قد يكون جرس إنذار لمشكلة صحية خفية. نبدأ ربما من تضخم اللوزتين حتى اللحمية إلى اضطرابات التنفس أثناء النوم، وبتتعدد الأسباب وبتبقى الأهم هي صحة طفلنا عموما. يعني عشان كذا فكرنا اليوم نتطرق لهذا الموضوع. بالتأكيد حمير. إذا مشاهدينا، في فقرتنا اليوم الطبية نسلط الضوء على الأسباب الطبية للشخير عند الأطفال، وأيضا متى يجب على الأهل القلق ومراجعة الطبيب. وسنتحدث اليوم أكثر عن هذا الموضوع ونغوص في الحديث مع الدكتور في استوديو صباحكم أجمل، الدكتور معاذ جوازنة، وهو استشاري الأنف والأذن والحنجرة. أهلا بك دكتور، يسعد صباحك. صباح الخير، يعطيكم ألف عافية وشكرا لكم على الاستضافة. يا مرحبا فيك يا دكتور، منورنا. كل عام وانت بخير. كمان وانتم بألف خير، يا أهلا وسهلا. يسعدك، يا مرحبا فيك دكتور. بداية، الشخير عند الأطفال هو نفسه الشخير عند الكبار؟ ويعني هل في حالة نقول فيها أنه أمر طبيعي ولا لا؟ هلا الشخير عند الأطفال أو عند الكبار، يعني في البداية خلينا نعرف الشخير هو صوت مزعج، غالبا ما يكون أثناء النوم، ممكن يكون عند الكبار أو يكون عند الصغار، ولكن لما نحكي عن السبب عند الكبار غالبا مختلف عن السبب اللي موجود عند الأطفال بالنسبة للشخير. إذا دكتور، يعني قد يتساهل أو يتهاون الكثير يعني من الأهل، خصوصا أنهم ما فيش عندهم خلفية ثقافية عن أسباب الشخير عند الأطفال، ربما يكون لسبب طبي غير صحي، يعني يكون الطفل مثلا في خطر. فمتى يجب على الأهل هنا أن يقلقوا، يعني حتى يحسوا كمان أنه هذا الشخير يعني الطفل نفسه مصاب بمرض معين؟ هلا الشخير زي ما حكينا هو يعني عرض لمشكلة موجودة عند الشخص. هلا بالنسبة للأطفال غالبا يعني خلينا نحكي أولا الأسباب، ممكن يكون مشاكل في الأنف، سواء كان حساسية أو التهاب في مجرى التنفس عن طريق الأنف، أو تضخم الناميات خلف الأنفية وتضخم اللوزتين، وهذا اللي غالبا بيكون موجود عند الأطفال. يعني هذا التضخم بسبب انسداد لمجرى التنفس، فالطفل بحاجة لجهد ببذله حتى يقدر يستطيع يتنفس. مرور الهواء من خلال الأنسجة، من خلال مجرى التنفس، بجانب الأنسجة الرخوة اللي موجودة في مجرى التنفس، اهتزازها بيصدر عنه الصوت المزعج اللي احنا بنسميه الشخير. هلا بسبب مضاعفات كثيرة ممكن تترتب على الأمر، التضخم هذا والشخير اللي بنحكي عنه ممكن انها تأثر بشكل سلبي على الطفل، ويعني وتكون مدعاة لأن نراجع الطبيب. مثل ايش؟ يعني من مضاعفات التضخم الناميات الخلف الأنفية أو انسداد مجرى التنفس، الاختناقات الليلية أثناء النوم، هذا واحد. اثنين، عند الأطفال لما نحكي عن الناميات خلف الأنفية، وإحنا حكينا في حلقة سابقة عن موضوع إنه القناة ستاكيوس بين الأذن والمنطقة خلف الأنفية بتفتح في نفس المنطقة اللي موجود فيها الناميات خلف الأنفية. التضخم هذا بسبب انسداد لهالمجرى هذا لقناة ستاكيوس، فبسبب عندنا ايش؟ سوائل خلف الطبلة، وايضا مشاكل بالنسبه لموضوع السمع وموضوع الالتهابات المتكرره. ايضا بحد ذاتها التضخم هذا اللي موجود، يعني الوضع الطبيعي للتنفس انه يكون عن طريق الانف، فلما يصير عندنا انسداد في الانف، الطفل باستمرار بتنفس عن طريق الفم، بيسبب التهابات متكرره في المجاري التنفسيه العليا، سواء كان في الحنجره، البلعوم، القصبات الهوائيه. حتى يمكن احنا ككبار لما نتنفس مرات من الفم مش من الانف، خصوصا مع فصل الشتاء واحنا يلا طلعنا منه، فعلا بتتعرض للشخير وبتقوم حتى عندك التهابات في الحلق، نشفان، جفاف، والتهابات متكرره نعم في المجاري التنفسيه. طب دكتوري، خلينا نرجع اذا للاطفال. في حاله انه اجى لك طفل اهله بيتكلم انه بيشكي من الشخير، او حتى انه نومه متقطع مثلا، كيف بيتم التشخيص؟ ما هي الفحوصات اللازمه؟ هلا السيره المرضيه بالنسبه للاهل انه هذا الطفل عنده شخير، بصير عنده انقطاع للتنفس اثناء النوم. هذا الان احنا يعني في بدايه وضع التشخيص. ممكن اجراء تنظير للانف، وان نشاهد هاي الناميات خلف الانفيه، اللحميات اللي بنحكي عنها يعني عاده.
ممكن ان نشوفها. وممكن انه اطفال مرات ما بيكونوا متساعدين لعمل المنظار، يعني صعب ان نعمل لهم التنظير، ممكن نلجا لعمل صوره شعاعيه للمنطقة خلف الأنفية، اللي بالتالي من خلالها ممكن نشوف حجم الناميات الخلف الأنفية وقديش متضخمة وقديش مسببة مشكلة لنا. أيضا خلال الفحص يعني إحنا يعني الناميات خلف الأنفية اللي هي اللحميات في نسيجها بتشابه اللوزتين، يعني هي عبارة عن نسيج لمفاوي إلى حد ما بيشبه تكوين، مع وجود اختلافات طبعا بعض الاختلافات مع اللوزتين. فايضا يعني غالبا تضخم اللوزه يعني بتضخم مع بعضهم، يعني تضخم اللوزتين بيعكس لنا انه في عندنا تضخم في الناميات خلف الانفيه اللي هن اللحميات عند الطفل. اذا دكتور يعني حابين نعرف منك، هل يمكن ان يؤثر الشخير على تركيز الطفل وعلى ادائه ايضا الدراسي في المدرسه؟ طبعا زي ما حكينا انه الطفل ما بينام بطريقه وبصوره مرتاحه، بيظل التقطع اثناء النوم طول الوقت، بينعكس على انه الطفل بيشعر في نعاس طول اليوم ثاني يوم. ايضا عدم وصول الاكسجين بشكل كافي للدماغ اثناء النوم وللانسجه ككل طبعا للطفل، فالطفل بيكون عنده حاله من الخمول، من النعاس اثناء الدراسه، اثناء اليوم الدراسي العادي. ايضا المضاعفات اللي حكيناها، السوائل خلف الطبله، موضوع السمع ايضا بينعكس على الطفل وعلى ادائه، بحيث انه يعني مش قاعد بيسمع كل شيء بصوره طبيعيه. طب العلاقه بين الشخير وبين اضطرابات التنفس خلال النوم، حضرتك تكلمت انه قد مرات يصاب الطفل باختناقات، هذه من الاسباب ربما اللي بتخليه ما ينامش كويس، بتاثر على دراسته، لكن اذا ممكن تبسط يعني كيف بياثر الشخير على النوم اثناء الليل، يعني كيف بيخلي النوم متقطع؟ هلا لما نحكي انه ضخمت الناميات خلف الانفيه، اللحميات او اللوزتين، او صار انسداد عندنا في مجرى التنفس، الطفل بحاجه ل جهد ببذله اثناء التنفس، لانه زي ما حكينا بيزيد الانسداد، لانه الانسجه اثناء النوم كلها بيصير لها ارتخاء في المنطقه المحيطه، فلما يكون صاحي ممكن يكون الامر اسهل، اثناء النوم بيزيد الارتخاء هذا، فبينسد مجرى التنفس، الطفل بحاجه لجهد، فبتلاقيه بين الفتره والثانيه اثناء النوم بيصحى بغير طبيعه النوم، بحيث بيبحث عن وضعيه مناسبه يتنفس فيها بشكل طبيعي، او انه يعني بيبحث عن طريقه انه يفتح مجرى التنفس فيها. يعني لا شعوري هذا وهو نايم بتلاقيه بيتقلب، بيصحى، بينام، عشان كذا بيتاثر بعدين. اذا دكتور حابين نعرف متى يكون التدخل الجراحي في مثل هذه الحاله، مثلا ساءت حاله الطفل وبشده، يعني مثل استئصال اللوزتين او اللحميه، متى تكون هذه الحاله ضروريه؟ هلا يعني الناميات خلف الانفيه الموجوده عند الاطفال، يعني موجوده عند كل الاطفال، يعني مش طفل موجود عنده طفل، لا، هي زي وجود اللوزتين موجوده عندنا كمان الناميات خلف الانفيه. هلا تضخمها بشكل كبير بحيث انها سببت مشكله للتنفس، الامور اللي حكيناها. ايضا في نقطه ممكن خليني احكي عنها، اللي هي بتاثر الانسداد لمجرى التنفس عن طريق الانف، بياثر على شكل الوجه عند الطفل، بحيث انه الاسنان الاماميه بتبرز وبيرتفع سقف الحلق، فبيصير تشوه في الفك عند الطفل، عشانه فقط ما كانش يتنفس، لانه ما كان يتنفس من انفه. يعني الطفل مرات ممكن تشخيصه وهو داخل على العياده انه من الشكل الوجه انه عنده الطفل تضخم في الناميات خلف الانفيه، اللحميات. فلما هذا التضخم شديد جدا قاعد بصير مضاعفات ثانيه له من فتره طويله، مش قاعد بيكون، يعني غالبا كثير الاطفال بيكون يتعالج في مكانين، يعني او في اكثر من يعني مكانين، وما استجاب للعلاج، ساعتها احنا بنحكي انه في لازم التدخل الجراحي بحيث ان نريح الطفل. هي في الوضع الطبيعي زي ما حكيت موجوده، ولكن غالبا بين عمر 7 سنين وسن البلوغ، يعني 12 13 سنه، هي اللحميات بصير لها ضمور وبتختفي تدريجي، ويعني بصير ما في منها مشكله. هذا لما نحكي عن تضخم بسيط او يعني استجابت للعلاج.
ولكن اذا ظل هذا التضخم موجود زي ما حكينا وقاعد بيعطي مضاعفات ومش بيستجيب للعلاج، لا ساعتها بنلجا للاجراءات الجراحيه. ما هو العلاج اللي بتقدمه قبل التدخل الجراحي؟ هلا التضخم ممكن طبعا يكون بسبب بدون سبب يعني واضح، بسبب وراثه او بسبب منها طبيعي، يعني في الوضع الطبيعي الضخمه عند الطفل هذا، ومرات كثير سبب تضخمها الحساسيه، كثير مرات سبب الالتهابات المتكرره بتسبب تضخمها. هلا العلاج ان نعالج الالتهاب سواء كان مضادات حيويه او مضادات للالتهاب، الحساسيه مضادات للحساسيه سواء كان بخاخات الانف او علاجات للحساسيه معينه، بحيث انه نحاول ناثر عليها بحيث انه يعني ترجعها للمستوى الطبيعي، ترجع او تفتح مجرى التنفس بحيث انه الطفل يتنفس، وانها زي ما حكينا نعطيها وضعها الطبيعي اللي تختفي فيه. اذا دكتور يعني في اطفال يعانون من السمنه، هل ممكن ان السمنه تكون عند الاطفال تكون سبب في الشخير؟ وايضا كيف يتم التعامل في هذه مع هذه الحاله وفي هذه الحاله ايضا؟ هلا السمنه ايضا يعني زي ما حكينا بتاثر على مجرى التنفس، يعني بيضيق مجرى التنفس عند سواء عند الطفل او عند الكبير يعني. فالانسداد اللي بيصير او الضغط على مجرى التنفس بيشكل انه صعوبه للشخص انه يتنفس، انه يدفع الهواء او يسحب الهواء من خلال مجرى التنفس، فبتسبب الشخير. اذا الطفل عنده هالمشكله هاي اللحميه، وخلينا نحكي بشكل متوسط ولا بشكل كبير، وعنده كمان موضوع السمنه، هيك زادت المشكله. يعني عندنا انسداد جزئي بسبب هاللحميه هذه، وانسداد اخر بسبب السمنه يعني اللي قاعده بتضغط على المجرى التنفسي، فبتتضاعف المشكله او يعني بتتفاقم. طب حضرتك كنت نواة لفكره انه الطفل بتعرف تشخصه من اول ما تشوفه اللي كان يعاني من مشكله في التنفس بسبب ارتفاع سقف الحلق وبروز الاسنان الاماميه. هذا البروز بياثر على العظم نفسه للفك؟ نعم ممكن يتعالج؟ نعم بشكل. هلا الشغلات اللي بتكون اخذت شكلها ممكن انه خلص يعني اخذت شكل معين، ولكن بتابعها عند طبيب جراحه الوجه والفكين او طبيب التقويم او الاسنان، هم اللي بيتابعوا الموضوع. ولكن احنا يعني لازم نوقف هالمشكله هذه، نوقف انها ما تتفاقم، ما تزيد، ما تتضخم. بيتم العلاج في نفس الخطوه ممكن يعني بشكل متوازي مع بعض، ان احنا بنعالج مشكله الفك عند طبيب مختص وبنعالج مشكله اللحميه في نفس الوقت؟ لا، بنبلش في البدايه بان نعالج مشكله التنفس، وفيما بعد بنحاوله انه يكمل عند طبيب الفكين او التقويم او الاسنان. نعم دكتور، اذا في هذه الحاله الطفل يكون يعني يتنفس من فمه، بيكون بيتنفس من الفم، لانه والوضع الطبيعي انه يتنفس من الانف. بالضبط. نعم. فاحنا حابين نعرف ما هو اضرار التنفس عن طريق الفم؟ التهابات المجاري التنفسيه العليا زي ما حكينا، الجفاف باستمرار بالفم عند الطفل، وانه قاعد ما بيحصل على الاكسجين بشكل كافي وبشكل طبيعي، غير لما يكون يتنفس من الانف، يعني غير لما يكون بيتنفس بشكل صحي وطبيعي عن طريق الانف. نعم. بيدخل حتى يمكن هواء نظيف في وجود الشعيبات الهوائيه اللي يعني هو هيك يعني الفائده من وجودهم الله وجدها بانه يمر التنفس بوضع طبيعي، يتصفى يتنقى عن طريق الانف، وبالتالي يعني يكون المجرى الطبيعي للتنفس. يمكن حتى هي ملاحظه للكبار، يعني اذا حد بيشخر يجرب يسكر فمه، اذا هو حد جنبه يعني مثلا ممكن بينبه. بعرف ناس بيشخر بس ما كانش عارف انه بيتنفس اصلا من فمه طوال الوقت، فاللي بترجع لما ترجع تركز مع طريقه تنفسك قبل النوم بيتاثر، يعني ما يكون الشخص منتبه. هلا هي يعني شغله لا اراديه، شيء لا ارادي بصير عند الشخص انه بتنفس من ثمه، لانه بده يوصل اكسجين هواء للجسم، فبيكون في عنده انسداد في الانف خلاه يتنفس من ثمه. فيعني لو اغلق فمه مش يعني مش قاعد يحصل على، ما عندوش مشكله. انا قصدت انه اذا ما عندوش مشكله في الانف فقط اعتاد، هي غالبا بتكون غالبا لا اراديه، بتكون بسبب مشكله في الانف غالبا. نعم. اذا دكتور يعني من خلال ممارستك لمهنه الطب ولهذه المهنه بالذات، انه انت كدكتور انف واذن وحنجره، هل صادفت مريض يعني نجح في تلقي العلاج دون استئصال اللحميه او اللوزتين مثلا؟ طبعا في كثير حالات بيستجيبوا للعلاج وامورهم ما بيكونوا بحاجه للاجراء الجراحي، ولكن في حالات لا، لازم ان نتدخل جراحيا وان نقوم باجراء العمليه. الحمد لله. الله يعطيك الف عافيه دكتور، شكرا جزيلا لك. يعطيكم العفو. الدكتور معاذ جوازنا، وانت استشاري الانف والاذن والحنجره، يعطيك الف عافيه. يعافيك ويعطيكم الف عافيه، وشكرا لكم. شكرا جزيلا لك. يعطيك الف عافيه دكتور.